Salam, j'espère que vous allez bien et bienvenue dans cette nouvelle vidéo. Comment faire un programme de révision sur notre chaîne IMS Channel. اللي معنا راهم جدد. IMS c'est une chaîne médicale qui donne des cours médicaux, des conseils, des astuces. C'est surtout pour les étudiants en médecine. Absente sur YouTube, عندها وقت بزاف. Donc الحاجة الوحيدة اللي كنت نديرها c'était les cours. Parce que il y avait beaucoup de charges à القراية. En plus, j'ai commencé un projet اسمه DocSpace. واللي ما راهمش متبعينا parce que كاين بزاف لي sur YouTube يتبعوا IMS mais ما يعرفوش IMS sur Instagram ou sur Facebook. J'ai commencé un nouveau projet DocSpace. C'est tenu pour les étudiants en médecine et c'est surtout l'organisation. Genre l'IMS c'est les cours ou l'orientation. Ou DocSpace c'est l'organisation des planaires ou le produit loué c'était Focus. Pour plus de détails, بالك نديروا ليها فيديو sinon كلش راه كاين في la page. Donc نحط لكم le lien في la boîte de description. Alors, le sujet تاع اليوم هو comment faire un programme de révision. C'est vrai que رانا في période تاع les vacances ما كانش قرايه بصح كاين بزاف اللي ما كملوش قرايه كيما حنا. كاين بزاف اللي عندهم 3 موديول باقيين لهم كاش كيما 3e année وكاين اللي عندهم لي راتراباج وخاصهم يديروا un programme de révision. خاصهم يبداو la révision parce que ما بقاش بزاف لهاد الفاكونس. تاني كنت قلت لكم توجور في الفيسبوك وانستغرام بلي غادي نهضر لكم على نوشن. ما جات الفرصه باش نهضروا على لي دو باسكو جينيرالمون انا لو بروغرام دو ريفيزيون ديرا سور نوشن. C'est quoi Notion? Notion c'est une application, c'est un site اللي يختص tout ce qui est organisation, tout ce qui est planification, tout ce qui est to-do list وكاع. Vraiment يعاون بزاف في l'organisation. généralement انا نخدم بالورقه والستيلو c'est-à-dire planner ولا bullet journal ولا بصح في la révision ولا في programme de révision نخدم بنوشن و vous allez voir pourquoi. تاني اللي ما عندهمش بيسي ولا ما يقدروش يخدموا بنوشن ماشي بروبليم. هذه نوشن جوست لابليكاسيون بصح غادي نهضروا على كيفاش نديروا ان بروغرام بالورقه مش عارفه في كايف اي حاجه غادي تكون نفس السيستم. اوكي الوغ بون اليوم غادي نهضروا على النوشن ولا كيفاش نخدموا بنوشن. سي سورتو غادي نهضروا على بروغرام دو ريفيزيون ا ليد دو نوشن صح. سما الا ما فهمتونيش ولا ماشي اليوم اللي غادي صوالح ساهلين غادي نديروهم بصح سينون دوك نحط لكم اون شين تعلموا منها نوشن بغيتو تعلموا نوشن. اوكي هذا البورد تاعي. نروحوا لي بلان دو ريفيزيون كيما هكا غادي نخدموا اليوم. نوريكم تاع البيدياتري هذه هي. هذا هو الكالندري اللي غادي نخدمو. غادي نقولوا كيفاش قسمنا لي كور كيما هكا صح. هذه هي دونك كل نهار شان نديرو فيه. باغ اكزومبل هنا كنت دايره بلي ليكزامان لو 28 بون ما درناش لو 28 كان ريبورتي. ل 28 كانت بوست اكزامان. هادو زوج كانوا لا في اي ولي كور كيفاش كنت مقسمتهم. كنت دايره ان بروغرام ترو شارجي باسكو كنت فريمون اون روتار. هذه هي. قادو نديرو تاني تو دو ليست كيما تاع IMS بصح انا ما نخدمش بيها. درتها سي فري خدمتها وكاع اخي ما خدمتش بيها وخدمت بوحدها امبريمي خير من ديجيتال. انا تساعدني اكثر كل واحد وكيفاش. اوكي سما نتوما كيفاش غادي ديروا دروك غادي ديروا اد ا بيج. دونك غادي تخدموا معايا دروك صح. اللي عنده بيسي يخدم معايا. البورطابل تاني كاينه بصح مانيش عارفه كيف يديروا اكزاكتومون. هي نفس الشيء بصح مانيش عارفه. سينون تقدروا تخدموا بالورقه. اوكي نورمال صح. غادي نديروا الاولى ميديسين. دونك غادي تحلوا اي باج جديده غادي تسموها ميديسين ولا قرايتي ولا سا ديبون. ديروا لها ايكون توقوها مانيش عارفه انا ندير قلب اصفر ونكبروها فوالا. بون هنايا الميديسين غادي تجمع لنا كاع صوالح الميديسين. اول حاجه قلنا لي بلان دو ريفيزيون تقدروا تحطوا فيها دي ريزومي مثلا بلان دو ريفيزيون ايدي وقت اخرى كنت دايرتها باغ اكزومبل نقدروا نديروها دروك اللي هما اللينكس لي ليان شغل كاع لي ليان تاع لي درايف وكا تحطوهم في هاد الباج. دونك هادو زوج غادي نردوهم دي باج. كيفاش نردوهم اون باج غادي ندركو هنا في هادو لي بوين نديرو turn into page لي زوج يولو باج. ندخلو في البلان دو ريفيزيون. دونك حنا في هذا لو بلان دو ريفيزيون شغل نخدمو غادي شغل نخدمو التمبليت شغل مثال. هذا التمبليت كل خطره نولو غير هو نخدمو به. كل ما يتبدل الموديول
يقعدنا نفس التمبليت غير نعمروا المعلومات اللي يكونوا عندنا وصاي. اوكي الو لو بلان دو ريفيزيون تاني نديرو له ايكون. نطلع واحده عندي في البيسي نورمالمون، هذه باغ اكزومبل. اوكي نبداو. نقولوا غادي نسميه موديول، يتبدل باغ اكزومبل خاطر يكون اورو، خاطر يكون بيدياتري، قادر يكون جينيك، وقادر يكون مش عارفه اناتومي. حاجه اخرى اللي ما عندهمش كيما حنايا الموديولار عندنا في فتره معينه اون بيريود باينه ترو ليميتي عندنا ان موديول، بصح كاين لا اللي عندهم في اون بيريود شحال من موديول. هادو ماشي شرط يسمو بلي موديول، قادر يسموه بالوقت. يقولك باغ اكزومبل من جوان جويي، من جويي لاوت ولا دروك رانا في الفاكونس كاين اللي غادي يبداو ريفيزيون غدوه 1 اوت، هي يقدروا يسموه من 1 اوت بلي لو بلان غادي يجمعهم من 1 اوت حتى، ولا مثلا فاكونس ريفيزيون في الفاكونس كي غادي تكون دايره باغ اكزومبل. اوكي دونك غادي نرجعوها هذه تاني اون باج ونبداو. هادو صوالح غير تعزوا غير باش تكبر صح. حنا اللي غادي نخدمو بها غادي نخدمو لا التيبل، نديرو اون تابل. اوكي هذا هو لو بلان. من بعد غادي نديرو لو كالندري صح. لو بلان شغادي نديرو فيه ولا نديرو فيه لي كور لا دات، يعني هذاك لو كور نتا غادي نقراه. نقد نزيد اسكو قريته ولا لا، ضن ولا لا، ونديروها. شوفوا كيف ديروا تدركوا فيها، تبدلوا التكست ترجعوها تشيك بوكس، يعني تقدروا تدركوا اسكو قريت هذا الكور ولا ما قريتهاش. اوكي انا هذه ضن نبغي نحطها مع الاولى زعما اسكو لو كور ضن ولا لا. لا دات ثاني ترجع اون دات هذه لو كور يقعد تكست. ومن بعد تبغوا تزيدوا صوالح تبغوا تخلوه كيما هكا. انا نزيد حاجه اخرى كنت نزيدها زعما اللي تبالي امبورطون، اسكو لو كور ايتي في الغونفي ولا لا. تاني نديرها الاخرى تشيك بوكس. ابريش هذه اول مرحله خدمنا لو طابلو تاعنا. هذه نفس الشيء غادي يديروه الجماعه اللي يكونوا يخدموا غير بالورقه ماشي بنوشن، غادي يكتبوا لي كور بنفس الطريقه. دونك هنا شغل نديرو غادي نعمرو كاع لي كور اللي عندنا. لي كور من نجيبوهم بيان سور من البروغرام ولا راك يكون عندكم بروغرام ديجا. باغ اكزومبل انا هنا غادي نجيبهم من عند جيهان في الجروب تاعنا. باغ اكزومبل الكور الاول سيتي اورجونس نيوناتال، ايا تولو ديرو كوبيي كولي صح. شو ندير لكم غير اكزومبل واحد، هاد ثقيله شويه. نسيت تخدموا معايا باش هكا ما تحسوش راكم اتس بورينغ زعما ما تضيعوش الوقت. ماشي عندي لا سوري لا صغير من ثقيله. اوكي دوك نقولوا عمرنا كاع الاخر غادي تزيدوا هنا منيو، تزيدوا وحدين جدد تحطوا فيهم كاع لي كور. يقولوا لي الجماعه اللي عندهم شحال من موديول، باغ اكزومبل واحدين عندهم راتراباج ولا عندها اونيتي وعندهم موديول اخر باقي لهم ولا معليش تقدروا تخلطوا كاع لي كور انصامبل. وهنايا ديروا شغل هنايا تفصلوا بيناتهم، مش عارفه هنا ديروا موديول ولا تسموا اونيتي باغ اكزومبل ولا ايش عارفه كيما تبغوا نتوما. هي وديروا له مالتي سيليكت ولا سيليكت. باغ اكزومبل كون نقول انا هنايا غادي نحط حنا بيدياتري نقدروا نقسموهم نيونات، نقسموهم ايماتو كارديو غاسترو. هيا نقولوا هادو الاولى نيونات، غادي نحط هادو نيونات صح. قادر نحط تاني كارديو، نحط غاسترو. اوكي ايا نقول باغ اكزومبل هادي اورجونس نيوناتال لا غير نيوناتال. دونك غادي نقلع نقول باغ اكزومبل هنا حطيت مش عارفه السيروز سيت ان كور تاع الاخر غادي تخرج لي غاسترو تاع غاسترو تخرج لي هنا باش نفصل بيناتهم باش نكونوا منظمين. هذا مكان اوكي. حفظوا راكم معايا صح. غادي نكتبوا
كاع لي كور، دونك غادي نكتبهم لروحي ونعاود نولي لكم. اوكي بون كتبتهم غير بلي نيميرو باسكو مبغيتش نعاود نكتبهم كاع، راني ديجا كتبتهم من قبل تاع بيدياتري. اوكي شنديرو دونك كتبنا كاع لي كور. هنا درت 25، نتوما صا ديبون يكون عندكم 60 يكون عندكم 50 يكون عندكم 30، هادي صا ديبون. اي بي اش غادي نديرو لهم، غادي ندير لهم كاع اون دات مش عارفه غير هكا غير الياتوارمون نحطولهم دي دات. باسكو علاه باسكو موراها اش غادي نديرو، غادي نخدمو كالندريي ابارتير من هاد لو طابلو. ولو كالندريي الا ما لقاش اون دات ما يحطلكش كاع هذيك الحاجه في الكالندريي، زعما الا حط لقى اكستيريونات راك داير له لا دات ما غاديش يخرج لنا في الكالندريي ما نشوفوش. باش نشوفوه غادي نحطو على اون دات غير هكا، ما قادر تحطوهم كاع على ميم دات ماشي بروبليم صح. دونك غادي نحطو لهم اون دات، تقدروا كاع ديروا لهم مش عارفه مكاش كيف نديروهم كاع بروبليم ماشي. هادو من بعد غادي نبدلوهم ماشي نيشان. هي زعما كنت درت شويه كنت رايحه بالخف بصح بغيت نديرلكم 25 باش تبان بلي بوسيبل يتيح لكم في النهار تقروا 5 تاع لي كور. اوكي دونك اش غادي نديرو، غادي نديرو اد فيو يعني غادي نزيدو رؤيه جديده لهاد لو طابلو. الاولى كنا نشوفو كوم طابلو، دروك راح نشوفو كوم ان كالندريي. كالندريي نسموه ثاني باش يخرج لنا، غادي نديرو كالندريي ريفيزيون ولا كيما نبغوا. ابري ديرو كرييت سي بون، خرجنا لو كالندريي، خرجونا لي كور كما راكم تشوفوا على حسب هذوك لي دات اللي حطيناهم اللي قعدت نخلط نحطهم وصاي. اوكي صح. دوك راه عندنا لي كور غادي نستفوهم. اول حاجه خصنا نحدو لا دات تاع ليكزامان، نروحو عند ليكزامان وينتا ونحطو لا دات. باغ اكزومبل نقولو مثلا عندنا لو 1 سبتمبر هو ليكزامان، راح نديرو اكزامان. اوكي اول حاجه كتبنا لا ليست دي كور، الزوجه نديرو المونسيونيو لا دات تاع ليكزامان، لي موراها نديرو هادو دو جور نديروهم لا في اللي يكونوا قبل ليكزامان. لا في جامي تكون نهار واحد باسكو ما تقدش لازم يومين، دونك غادي ندير لها تمديد هكا بلي هادو يومين غادي يكونوا لا في معناتها ايام مغلقه، ما غادي نقديش نقرو فيهم دي كور جدد. اوكي ابري موراها اش راح نديرو، كاين واحد لي جور واحد 3 جور 4 جور هادو اسمهم نهارات تاع لورجونس، تاني ماذا بينا ما نخربوش فيهم الا للضروره غير استحقينا، بصح خاصنا توجور نخلو 3 جور 4 جور نعاودو ريفيزيو فيهم، نديرو فيهم دوزيام كوش تروازيام كوش سا ديبون، ونعاودو ولا نحلو فيهم لي كيسيام ولا بصح توجور نخلو نهارات خاويين. دو بريفيرونس الا كان عندكم مده طويله زعما شهر ولا مش عارفه شهر شهرين وكاع، ديروا هاد الايامات تاع لورجونس ديروها سيمانه. الا كان الموديول انا باغ الا كان الموديول تاع 3 سيمين باينه ما غاديش ندير سيمانه تاع لورجونس، ندير 2 جور ولا نهار سا ديبون شحال. دونك نتوما الا كان عندكم ان موا دو ريفيزيون ديروا واحد 4 ايام، دونك بداوها منا. هادو كي نسموهم لورجونس، كلمه تاع لورجونس معناتها تاع لي جورجون ولا اون اورجونس، معناتها ما نخربوش فيهم، معناتها يجوا حتى هنا هادو يامات ما نخربوش فيهم.
من بعد يجوا لي كور ونبداو نقسمو فيهم. راني بعدتهم بزاف. نبداو نقسمو فيهم على لي دات اللي عندنا، دونك اللي راهم خاويين من البروميي حتى ل25. نحسبو شحال عندنا من كور. باغ اكزومبل عندنا مش عارفه نقولوا عندنا 60 كور، دونك 60 على 25 شحال طيح هكا؟ طيح زوج ونص. تسمى كاين يامات غادي نقرو فيهم 3 كور، كاين يامات غادي نقرو فيهم 2 كور. ايا ونبداو نحطو فيهم من لا دات تاع هذاك النهار ولا تاع غدوه. تبداو زعما غدوه باغ اكزومبل هكا وتبداو تحطو. دونك على اي اساس؟ الاولى بيان سور هما اللي ديروا فيهم 3 كور، ماشي تخلو 3 كور حتى للتالي. الاولى تحطوا النهارات اللي لازم ندير فيهم بزاف ومن بعد تبداو تنقصوا. على اي اساس نحط 2 كور مع بعض؟ بون تحطوهم على اساس البروف دارهم. اول حاجه اسكو البروف دارهم، الا كانوا داروا في لونفي هما اللي عندهم بريوريتي باش ينداروا. دوزيامون تقدروا تاسوسيو 2 كور يتشابهوا ولا عندهم نفس التام. ثالثا انا اللي نديرها باغ اكزومبل كيما كنت في 3 اني نكمل بالموديول. باغ اكزومبل نقرا غاديو 3 جور ولا نكملها ونروح للموديول اللي موراها ما نخلطش. مانيش عارفه بصح انا ديك كتساعدني وتبان لي تعاون بزاف. تكملوا مع موديول تريحوا منه خير من اللي تخلطوا شويه غاديو شويه سينيو تخلطوها وكاع. اوكي سما هكا غادي ديروا. هلا غادي نبداو نقسموهم. راني نقسم غير الياتوارمون بصح نتوما تعرفوا كيفاش تقسموا صح. ايا وتحطوا هذا مكان تبداو تحطوا. اوكي بون على درنا نوشن وهاد الخلوطه باسكو في ايامات كثيره ما تقدوش دي فوا يتبدل البروغرام وما تقدوش ديروا هذوك 2 كور مع بعض ولا ما ديروش كاع هذوك لي كور ولا. فنوشن يقعد دو بلو فليكسيبل في الورقه، ما تطيقوش تبدلوا كلشي يتبدل كلشي يتخلط. تمحو كور فريمون البروغرام يتبدل. بصح سور نوشن سهله غير هكا تجيبوا منه وتحطوا واحد في واحد، واحد في بلاصه واحد. باغ اكزومبل انا دي فوا نكون دايره بلي كي يكون عندي لا شارج بزاف نقول عندي 4 كور بار جور. ابخي كي يجي مش عارفه المغرب وانا راني دايره غير 3 وخاصني ندير رابع باسكو كي تشوف الحاجه شابه سي كي ديروا بروغرام هكا طويل وتشوفوا بلي اليامات ما عندكمش وكاع تحسوا بهذيك تاع راني في اون موناس وخاصني نقرا خاصني نكمل هادو 4 جور باسكو نكون شايفه بروغرام قدامي بلي كاع اليامات راهم عامرين 4 جور. سما لي هذاك النهار نكمل 4 جور 4 كور بلوتو تاوي. فنروح ندير الا شفت بلي الكور اللي كنت دايره تاع سيتي بريفي ندير هذاك النهار طويل نروح نحوس على واحد داك الساعه ومهم نكمل 4 تاوي. هذا مكان اوكي. هيا بالغف واحد نحطها في بلاصه واحد. هذا مكان هيا سهله توك ساي فهمتوني نورمالمون. كاين حاجه اخرى بون هذا نبعدهم بزاف نوريهم هنايا. نبدا نحط فيهم اللي ما يقدش قلت لكم يدير بنوشن ماشي بروبليم بالورقه يدير نفس الطريقه صح. كاين حاجه اخرى سيكو كيفاش نبينوا هذوك دان. نقدروا نبينوا دان ونبينوا اسكو الي في ولا نبينوا هذوك لي كلاسيفيكاسيون ولا بغينا نديرو تاع نقسم لي كور. زعما باغ اكزومبل ولي كي ندير الكون ندير دان ولا اسكو درنا في لونفي ندير في. وتاني تخرج لي هذه تاع غاسترونيونات ولا قلت لكم لا كنتو مش عارفه عندكم بليزيور موديول يخرج لي شهوه الموديول باش في نفس الموديول نديرهم في رحبه. باغ اكزومبل ندير هنا نيونات هنا غاسترو هكا باش نكمل. قلت لكم تقبضوا كاع نفس الناس تكملوا معاهم وتروحوا اللي موراهم ما تخلطوش صح. الوغ تو ريكاب ماهو سهله تحضروا هي سهله. نعاودوا نولوا هذا هو لو بلان اللي غادي يكون عندنا. هاد لو بلان قد غير هو نخدم بيه اشاك فوا باش ما نقعدش نخدم فيه من جديد. يتبدلوا غير لي كور. كيفاه ندير نجي هنايا نضرب في هادو لي بوين ولا بلا ما نضرب في لي بوش نديرو سلاش نديرو تمبليت نكتبو تمبليت جينا تمبليت باتن ونحطو هادي هنايا. هادي التودو ليست ما عجبتنيش ماشي تودو ليست الاحمر توغل ليست. ايوا هنا
نكتب موديول ولا عارفة كيما تسموها الصوالح ماشي بروبليم. سي بون هاديك كلوز تولوا اشاك فوا عندكم موديول جديد ولا تدركوا ويجيكم صح هاكا. عايزين تخدموا هذا واحد الفاكونس، واحد تخدموه لو بروميي موا تاع قرايه، ولا بالموديول هذا الموديول الاول هذا الموديول الزاوج. على بالكم فاهميني؟ ايوا صاي توليتيكم فوالا. هنا مكان ولا بغيتو تدخلوا ديريكتومون في الكالندريي تبدلوا غير هنايا الترتيب، الكالندريي طلعوه الاول تولوا كي تدخلوا ولا مش عارفه كيفاه ماشي. هذا هو الكالندريي. حاجه اخرى نوريكم تاعي صحه تاع بيدياتري. راكم تشوفوا كان عندي فريمون بروغرام شارجي مزيان دينا فاكونس باسكو امبوسيبل زعما سيتي امبوسيبل نوصل حق ماشي سيتي امبوسيبل بصح كان معمر ما كنتش نرد هكا. دونك كان عندي بروغرام 28 خليت هذوك دو جور تاع لافي، وكان عندي نهار واحد برك لي خاوي هذا تاع ليورجونس اللي قلت لكم تحطوا فيه. هي كانوا عندي بزاف نهارات في الحق، كانوا عندي حتى لهنايا سا سيتي امبوسيبل باسكو هنا كنت دايره 7 تاع ليك ولا مش عارفه زعما سيتي امبوسيبل. دونك عاودت سقمت هنايا بقى لي غير نهار واحد خاوي، وهادو كاع كنت قريتهم قرايه عاوجه زعما ماشي قرايه كاع شابه. بيان سور خاصكم نهارات الا كانوا دي جور فيغي ولا كيما هنا يوم عرفه بينما ندير فيه والو، العيد ما ندير فيه والو. كيما هنا مش عارفه كان عندي نبريزونتي كور تاع زوم بس خاصني نبريباري داك النهار ونبريزونتي راح النهار ما درت فيه والو. انا بعدا كي طلعت لي نقرا ولا مش عارفه ما درت فيه والو. هنا بريباراسيون اكزامان دو ستاج دونك تاني ما درت فيه والو. ابري هنا هذاك النهار غدوه كان عندي ليكزامان دو ستاج ما درت فيه والو باسكو رحت للدار. اوكي دونك على بها يعجبني نوشن باسكو سي فليكسيبل زعما بخاف تخون نهار وترجعوا في نهار اخر وتكون عندكم توجور رؤيه شامله وراكم رايحين والنهارات اللي باقي لكم. وتاني ما تولوش تاجلوا وتسوفوا بزاف باسكو تشوفوا باللي فريمون ما بقاكمش الوقت تشوفوا كلش قدامكم. That's it. دونك تو ريكاب نعاودوا الاولى شنديروا نكتبوا كاع لي كور تاعنا اللي يكونوا عندنا. الزوجه نشوفوا لا دات وين نكتبوها في كالندريي. دونك الجماعه اللي ما يخدموش بالبيسي يقدوها يخدموها غير بالوورد ولا يديروا بون نوريكم بالوورد معليش. زعما شو ماشي بالوورد يا تامبريموها صح يا نورمال غير بيديكم. اتقى البيسي عاوجك الارضيه تاعي. اوكي دونك غادي نديرو طابلو عادي كبروه كل يوم نهار وتحطوا النهار تاع لافي تكتبوا لي هذا هو لافي خاوي بيان سور يو بلوتو صح ليكزامان نهار ليكزامان يومين قبل تكون لافي وقلت لكم 3 جور 4 جور ما ديروا فيهم والو هذوك من بعد تخلوهم لا ريفيزيون ولا تخلوهم لي كيسيان اي بي تقسموا لي كور اخرين على النهارات اللي باقيين. هذا ما كان مش حاجه كبيره دونك حاجه سامبل برك بغيت نوريكم ستيبس باسكو كاين اللي تلف له وشغل يبغي يخطط يشد ورقه صح مش عارف اكزاكتومون كيسكي في. هذه هي that's it I think كملنا. si ça vous intéresse نديرو لنوشن بالك نديرو ان شاء الله. فلافي شديرو نورمالمون سيتي بريفي ندير فيديو على ليله الرعد مازال ما درتهاش I'm not ready نديرها دروك باسكو انا فاكونس بصح نديروها ان شاء الله. اوكي بيان سور بلا ما نوصيكم بارطاجيو لا فيديو تخلونا جيم كومونتير اي عفسه تبغوها باسكو شويه بديت ديموتيفا سور يوتيوب
باسكو شغل سي فري كنت نخدم بزاف على لو كونتوني، كنت نتعب عليه بزاف، بصح شغل لو روندمون كان قليل. ماشي نهضر على روندمون فينونسي ولا باسكو يوتيوب مانيش دايرتها كاع ربحيه، بصح نبغي نشوف بزاف ناس يتفرجوا الفيديو باسكو زعما كونتوني يستاهل. صح نشكر في روحي يستاهل. دوك واحد راه عارف راه مقدر الخدمه تاعها، شحال دات له وقت، شحال دات له جهد في لا بريباراسيون، تسمى خاص بزاف ناس يشوفوها. اوكي دونك نيزيتي با باش تبارطاجيوها، هكا دلوا على الخير كفاعله. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.